جبنا واحد السلعة خاطر جميع انواع مشاكل. يعني كيصفي. الجلد. هذا غسول ديال الوجه. السلام عليكم. سلام خويا توفيق. خويا رفيق، اش هاد الاخبار؟ خويا حنا خويا توفيق صراحة غبرنا على ال client ديالنا، ولكن اخويا صراحة ما غبرناش على الخاوه. كنا اخويا كنوجدوا لهم واحد المحل في كيوسك دابا حاليا، كنا مع الاصلاحات مع التسام مع هذا، وجدنا لهم واحد المحل خطير. المهم روينا بعدا. الروينه خويا دابا تصدمنا. ايوا ودابا رجعنا خويا المحل ديالنا وغنبغيو نمشي سلعه. خويا جبنا واحد السلعة خطيرة صراحة غنشاركوها معكم. جبنا لهم هاد les packs ديال البابايا اللي صراحة من رمضان حنا خدامين فيها، ولكن دابا حاليا راه ولا كلشي داير لها اشهار خدامه ديال بصح. جبنا لهم هاد البابايا خويا اللي كتبيض وكترطب وكتوحد لك اللون ديال البشرة ديالك. زاد اخويا قرب عندي قرب عندي زاد. انا خويا نوريهم الشكل ديال من الداخل كيفاش داير. ها هي خويا كاين هذا vitamine E الدريج كيدير الوجه، وعندنا هذا البيض ديالو. هما اصلا تقريبا خدمة غير البيض ديالو كيدير خاص باليدين وخاص بالرجلين فقط. هذا راه كيدير الوجه ودير اللحم كامل كاع ما عندكش مشكل. وعندنا فيها اخويا الغاسول ديالو عاوتاني كذلك حتى هو غاسول. هذا غسول ديال الوجه. هذا غاسول ديال الوجه اخويا كيطيق واحد تبارك الكسكس الله، هاد الكاميرا باينة فيها تبارك الله. كيدير لك الماساج كيرطب كيدير لك شوف جاية من الخدمة عيانه ينضك هذا الغاسول. ونزيد لك اخويا حاجة اخرى. زيد عندنا أخويا. السيروم ديالو عاوتاني بالنسبة للناس. شوف هاد الفيديو هذا بغيتك ديروا لي تخلص الفالطه. والله اخويا شوف انا عارف خاص فاطوك انا غنتهلا في client شي حاجة مسطي. وعندنا خويا هذا السيروم ديالو بالنسبة للناس اللي وجهها كيتقشر وجهها ناشف، الناس اللي كبيرة كتحس بوجهها، فهمتي كيفاش؟ انا اخويا شوف شوف اخويا شوف عندك 30 عام غيولي عندك خلي 20 نزوم عام. عليه ها هو. انا اخويا ها هو السيرومات والخدمة ديالو. هذا بالنسبة للدور ديالو كيحيد التجاعيد les taches النمش اي حاجة. حب الشباب البقع جميع انواع مشاكل يعني كيصفي الجلد. الوجه صافي اخويا بالنسبة وكيبيض في نفس الوقت. هو شوف اخويا عندنا السيروم ديالو تا هو كذلك. تبارك الله la gamme مليحة. la gamme داوي على راسها. ديالو حتى هو كذلك. وعندنا هذا المبيض ديالو بالنسبة للثمن ديالو اخويا شحال غنديروا له؟ شحال الثمن ديالو؟ غنهضروا على ال original ماشي ال copie. ال original. ال original عندي فيها ثمن مسطر. المهم الدريات باش تعرفوا l'original كتكون الطابعه ديال الشركة هي دي سميت الشركة شفتوا. زاد نوريهم ال copie ديالو اخويا زين. ها هو العادي ديالو، العادي ديالو سميتو ديزار. غنوريهم واحد الفرق من الداخل ديالو كيفاش داير في الخدمة ديالو. شوف كيف داير. زاد زاد قرب عندي اخويا توفيق. ها شوف غير في اللون كي داير شي. اي l'original الابيض والعادي وهذا اللون بحال ديالو قلتي جاي باش هذا الليموني. كيرطب كيعطي النتيجة كيعطي مفعول. هذا بحال قلتي كدير غير واحد الماء في وجهك صراحة ما كيعطيش غير. كيعطي لي فيه وكيخرج على الوجه من بعد. بالنسبة لهذا ال original شحال غنديروا الثمن؟ شحال الثمن ديالو؟ ما غنديروش له 120 ما غنديروش له 130 درهم. ما غديرش له 120 وما غديرش له 130. هذا ال pack. شوف ثلاثة الحوايج. ثلاثة الحوايج. غنطوهم كاع اربعة الحوايج نطوهم اربعة الحوايج. بحال أربعة غنديروا هاد الحوايج. ال pack هذا. شحال؟ شوف ثلاثة الحوايج غنديروا لهم 100 درهم. كريم ديال الوجه والسيروم ديال الوجه والغسول ديال الوجه بشحال؟ 100 درهم. 100 درهم. انا غنخلصهم الفلطه ديال الغبر اللي غبرت عليهم. ولا بغاو هذا أخويا غبر عليكم غيخلص لكم الفالطه. صافي. هذا هو الحل صراحة. وهذا خويا اللي كيدير الرجلين خاص بالرجلين واليدين؟ بغاوهم كاملين غنديروا لهم 120 درهم اخويا توفيق. شوف ال pack فيه اربعة بياسات، فيه كريم ديال اليدين اللي هو هذا، وفيه السيروم ديال الوجه، وفيه كريم ديال الوجه، وفيه الغسول ديال الوجه. ال pack كامل شحال درتي لهم الثمن؟ غنديروا لهم 120 درهم اخويا توفيق. 120 درهم غتاخدي اربعة البياسات ديال بابايا في l'original، شوف هاد ماشي في الثمن العادي هذا ما غتاخدي غنديروش l'original. مؤقتا. الثمن الدريت راه ما غنديروش لهم مؤقتا. هذا غير شوف اللي غيجيو من القديم. اللي غيجيو من اليوتيوب غياخذوا بهذا الثمن. صافي ومرحبا بالجميع واي حاجة حسيتوها مرحبا. ومن اليوم فوق ان شاء الله ما كاينه الفيديوهات واي واحد غادي يستافد. مرحبا بالجميع. مرحبا.